اهلا. تعرف بيكي. ياسمين من مصر. جاية تعملي ايه في لبنان؟ جاية أغني. جاية تغني؟ هتغني ايه؟ عن العشاق. طب انتي خايفة ليه؟ أكيد يعني خايفة. يبقى هتفشلي. ليه كده؟ تخافيش، ركزي كويس. اتفضلي. عن العشاق سألوني عن العشاق سألوني عن العشاق سألوني وأنا في العشق أنا في العشق أنا في العشق لا. الله والله سمعناهم يقولوا العشق حلوة حلوة وآخره عالجنب ومن أعلى هواه طار ومن خب هواه يعلم ومن أعلى هواه طار الله. ومن خب هواه يعلم. قولولي قولولي مين العاشقين وهب قلبه ولا من دم عن العشاق. سألوني وأنا في العشق لا أفهم عن العشاق. لا نسأل وخلينا بعيد. خلينا بعيد الله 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 الله. بتسمعيني أو النبي. شيء صغير من غير غنية، جملة صغيرة مشان الأستاذ علي بس. حاجة كده. لمين؟ اللي بدك إياه، اللي أنت بتحبيه من أنت وصغيرة ومعودة. حاجة يا ليلي يعني، حاجة فوق وتحت، أي حاجة قولي إن شاء الله الصح الدحم بو أي حاجة. رجعوني عنيك لأيام اللي راحوا أيوة اللي